هذه الظاهرة هذه بدأت نهار الخميس، خميس وقت يعني مش فارقة السيد اللي فيه الدولة من اسبانيا يعالجوا على عينهم، يعالجوا على عينيهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد. احنا جيناكم هنا باش يعني واش خصكم رانا معاكم، يعني فهمت؟ ضروريين اختي. انا راني معاكم، انا عمي. زيدي لنا وحده.